طيب عادي عادي. تعال شلحني المايك. اسمع. تعال شلحني خلص المايك. روح. خلص. يلا. روح يا زلمة، ما نسأل عادي. شلحني المايك. بس يا زلمة حاج. شو هذا؟ حاج شلحني المايك. حبيبي طبخ خلص. طبخ هاد، لا تقول لي لا تقول لي. إيه؟ خلص روق. شو مالك؟ خلص. خلص شلحني المايك. خلص روق. ايه؟ الموضوع تافه. ابعد عني. خلص شو مالك؟ خلص. إيه؟ حبيبي خلص روح روح روح. تعال روح اطلع برا يا زلمة، روح اطلع من مكاني يا زلمة. انت اللي اطلع برا، روح. اسمع، روح يا زلمة. تعال قول. خلص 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 خلص. ضحى ضحى نحن اسفين، ضحى ضحى نحن اسفين. طلع علي طلع علي. نحن اسفين والله، نحن اسفين. طلع علي طلع علي يسوع، طلع علي. يا الله يا الله.